هداه جديد تاتي فرخين الجديد من كاسات تسليليم تجنجلان من كرات سكرنتي تشاكوشتا اللي تيلين السوق. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم جيت نوريكم الطريقة ديال الجنجلان، زعما سهلة بزاف. زعما ورقيت لا كرنت مرة ولا والو. نحتاج هذيك الصفايه ونحتاج هذاك ال sac اللي كيكون عند مول العطار. صافي، ونغسل الجنجلان ديالي. اصلا هاد الجنجلان ما فيهش بزاف ديال الحجر وما فيهش بزاف ديال الزبل، غنغسلو. المهم هاتي تسليل هاتي فرخينا الجنجلانه هاتي وانت تبين. المهم تو كنسليل هكا دغيا، زعما تبارو صلح وامان اش كنتو جام تيضلو وامان ورا دامي ورا وانتي نشف دغيا. المهم تو كان كله سليل هكا دغيا، صافي صفيحت. المهم تيرا وانت كل باين الطريقة الفيديو كيفاش وراك حتى جا بارس تيقود حوال. المهم تينا استراح سخنا استراح سخنا في قص تصفيح باش يقطر. صافي كله سليل هكا كله سليل. قلت لي ساونتني هورات بارس ما طالع ساتين كتكا. صافي شليتني شكون كل ساونتني هور باراكيسي لا القويد الزبل هور باراكيسي لا الزبلان دوزرو دغيا ني كتجنجلانه ينقيني ديال اسكاري هاد سليل وصافي باش كيسي هاد وكالان دينا كيسي لانها وفلانس. المهم نتمنى كنت تعجب الطريقة يا دينو، طريقه ما كاسه تنقايمت جنجلان نود ما كاسه تسليليمت ما كاسه كرمتي حرت شنشفمت ناتينا كله سليل نفس الطريقة. المهم ديري وانتي باينة تسليليه. صافي راه كله صفيه. السوساك حكروا من حفلة سكون لو سرساك حكروا من باش كل وكلنا كيسيلان. ديرها وانتي تبعين زكواغنيت ومنان زكواغنيت ومنان اللي حتسليله. المهم راه تسرسها اي قطر هذا الخنش اللي ساونتني حتى اللي كنسير في الفيديوهات هاد الخنشه البنات. المهم هاد الخنشه راه كتوفر عليكم بزاف ديال الحاجة باش تقطر لكم دغيا مزيان. كنديرو في هاد الخنشه ونسوسو مزيان. المهم تكحت الخنشه تسوس مزيان كله يسوس جنجلانان. سير الفيديوهات هي تاع الخنشه دغيا دستيكان كي. المهم غير كدا سدات كنحكوا العام يحرت تسليح سوا ثلاثة فوق سوا لا واخا العام بالا ثلاثة فوق تشبع لقطة زار تبارك الله. هاتين انا تبينات تقطعت الخنشتان. ايوا صافي هاتي وحدي دقيحتي نحشرجم يحتي نحشرجم ما تقيساش يعني 5 السوايع ولا 6 السوايع. عاد ديك الساعة ريحت سرت حيات المنطقة مزيان سرت فلاس كنا الزيفين نقي.